الأمور. في زماننا قبل 50 سنة من اليوم لم تكن نسبة الطلاق بهذا الارتفاع. ما شاء الله، كانوا يسمعون عن الطلاق من مكان بعيد، لا لك أنتم، وإذا سمعوا أن أحدا قد طلق زوجته كانوا يتعجبون كثيرا ويشعرون أن الأمر سيء جدا، وكانت المرأة المعنية تعتبر سيئة للغاية، ويقال إنها لم تستطع أداء حقوق زوجها، وكان ينظر إلى هذا الأمر بجدية كبيرة. أما اليوم فقد أصبح الأمر موضة، أصبح الطلاق موضة. لماذا في زماننا لم تكن هناك حالات طلاق بهذا العدد؟ أو الذين تزوجوا قبل 50 سنة من اليوم أو قبل 40 سنة، لماذا لم تكن حالات الطلاق بينهم بهذا القدر؟ وكان السبب الأكبر في ذلك أنهم كلما واجهتهم أي مشكلة كانوا يلجؤون إلى علمائهم ويلجؤون إلى شيوخهم فيجدون لهم الحلول. اليوم هذا الشيء ليس أمامنا. اليوم الأمر لا يتعلق بهذه الأشياء. اليوم أصبح الجميع علماء.